مصطفى عبد السلام الباحث في الشؤون الاقتصادية والسياسية من الدوحة. سيد عبد السلام، مساء الخير. الحقيقة تكررت الحوادث خصوصا في العام الأخير، 3 حوادث بينها طبعا الطائرة الروسية. أثرت كثيرا الطائرة الروسية على قطاع السياحة تحديدا وعلى الاقتصاد عموما، ثم طائرة مصرية أخرى اختطفت، والآن الطائرة الحالية المنكوبة. حوادث عديدة قد يكون لها تأثير مباشر على الاقتصاد وعلى السياحة. ما تحليلك لهذا الأمر؟ يعني بداية الطائرة الروسية هي كانت الأعنف، اللي هي سقطت في أكتوبر، نهاية أكتوبر الماضي فوق شبه جزيرة سيناء. هذه الحادثة أدت إلى تراجع في قطاع السياحة بنسبة 50% عن خسارة للاقتصاد المصري في حدود 1.1 مليار دولار خلال 3 شهور فقط، اللي هي يناير وفبراير ومارس. عن فقدان على سبيل المثال مصر أكبر قاعدة سياحية اللي هي كانت بتأتي من روسيا في حدود 1 مليون سائح في العام. وكذلك يعني زادت الحدة عقب حادث ريجيني حينما يعني قتل، فتوقفت السياحة القادمة من إيطاليا وألمانيا وغيرها من الدول الأوروبية. وبالتالي يعني قطاع السياحة الآن هو في أسوأ مراحله. هناك إغلاق لعشرات الفنادق في شرم الشيخ والغردقة، وهناك خروج أو فقدان لآلاف العمال الذين كانوا يعملون في هذا القطاع. نحن نعلم أن قطاع السياحة على سبيل المثال يعمل به عمالة مباشرة وغير مباشرة في حدود 10 ملايين مصري، منهم 3 مليون عامل مباشر. وبالتالي يعني هذه الحوادث أثرت سواء على قطاع السياحة، على الأيدي العاملة، على وهذا هو الأخطر على سوق الصرف المصري، حيث أدت إلى مزيد من الاضطرابات، مزيد من تراجع قيمة الجنيه أمام الدولار، لدرجة أنه فقد ما يقرب من 25% من قيمته خلال العام الجاري. نعم سيد عبد السلام، أضيف ربما لما أشرت إليه أيضا، هناك مصادر روسية قالت بأن الروس لن يعودوا إلى مصر خصوصا بعد حادث هذه الطائرة. يعني الطعنات تزداد في جسد قطاع السياحة. ما حجم السياحة في الاقتصاد المصري أيضا؟ يعني هل سيكون الانعكاس على الاقتصاد الكلي أيضا كبير أم المسألة قد تبقى نسبية؟ لا، يعني قطاع السياحة على سبيل المثال بيمثل زاوية أساسية في الاقتصاد المصري. قطاع السياحة يعتبر واحد من 5 موارد للنقد الأجنبي للبلاد، إلى جانب الاستثمارات الأجنبية والصادرات وتحويلات المصريين العاملين في الخارج وقناة السويس. قطاع السياحة بيدر على مصر 13 مليار دولار سنويا. هذا كان هو الرقم الذي حققه القطاع قبل ثورة يناير 2011. وبالتالي هذا القطاع إلى جانب طبعا أنه يستوعب أكبر أيدي عاملة، يدر على البلاد نقد أجنبي ضخم بالمليارات. طيب سيد عبد السلام، لن نغوص الحقيقة في الفرضيات، سنترك هذا لاحقا، ولكن باعتقادك الآن هل يختلف الأمر لو كان عملا إرهابيا أو خلل فني في التأثير المباشر على السياحة؟ هل الأمر مختلف في الفرضيتين؟ يختلف. يعني إذا كان عمل فني، الطيران هناك حوادث مماثلة تحدث في كل دول العالم. يعني هذه لن يكون تأثيرها قوي على قطاع السياحة. أما مسألة وجود عمل إرهابي بالطبع ستؤثر كما أثرت حادث الطائرة الروسية تماما. يعني سيكون بذلك الحجم؟ لا، قد لا يكون بهذا الحجم، لأن الطائرة الروسية ترتب عليها توقف السياحة الروسية المتدفقة، وهي
يعني السياحة الروسية بتعتبر رقم واحد في السياحة القادمة إلى مصر. يعني كما قلت السياح الروس بيمثلون أكثر من 1,000,000 سائح لمصر في العام، وهم الذين يمثلون الكتلة الأكبر في السياح القادمين إلى مصر. نعم. وشرم الشيخ. نعم. دعني أختم معك سيد عبد السلام، عذرا أختم معك بسؤال، ونحن على أبواب الصيف، السياحة الصيفية مهمة ومصر تنتظر ربما هذا الموسم بفارغ صبر لإنعاش الاقتصاد. الآن هذه الحادثة تأتي في مرحلة زمنية قاتلة الحقيقة. كيف ومتى سيمكن التعافي من هذا الحادث باعتقادك؟ يعني بص، القطاع السياحة لا يتوقف عن تعافي قطاع السياحة، لا يتوقف عن هذا الحادث. يعني تعافي قطاع السياحة في حاجة إلى عدة إجراءات كثيرة، منها ما يرتبط على سبيل المثال الاستقرار الأمن والسياسي، منها ما يرتبط بالانقسام المجتمعي داخل المجتمع المصري، ومسألة الحل لها جذري لها، لأنها تؤثر على قطاع السياحة سلبا حتى لو بشكل غير مباشر. منها ما يتعلق بالقضاء على الإرهاب في سيناء على سبيل المثال، منها ما يتعلق بتلبية مطالب الدول الأجنبية. يعني الدول الأجنبية على سبيل المثال روسيا تطالب بمشاركتها ومشاركة شركات تأمين عالمية في تفتيش الحقائب على سبيل المثال والتفتيش على المطارات. إيطاليا على سبيل المثال والدول الأوروبية بتربط مسألة يعني إعادة سياحها إلى الكشف عن قاتل ريجينا على سبيل المثال. وبالتالي لا، يعني هناك مطالب كثيرة لإعادة قطاع السياحة إلى إذن بكلمة أخيرة، يعني المسألة قد تأخذ شهور طويلة في الواقع، وقد تأخذ سنوات. يعني هذا واقع مؤلم للغاية. يعني للأسف، يعني أنت الآن هناك مشاكل مع المكسيكيين على سبيل المثال عقب مقتل 8 من رعاياها في الصحراء الغربية. هناك مشاكل مع ألمانيا على سبيل المثال وكتلة الاتحاد الأوروبي اللي هي بتمثل 71% من السياح في مصر بسبب ريجيني. هناك مشاكل مع روسيا بسبب يعني حادث الطائرة. والآن هناك تخوفات من ضعف السياحة الفرنسية القادمة لمصر بسبب وجود 15 من رعاياها في الطائرة المنكوبة. وبالتالي يعني أنت الآن في خصام مع العديد من الدول التي كانت تمثل لك المصدر الرئيسي لقطاع السياحة. الأستاذ مصطفى عبد السلام، الباحث في الشؤون الاقتصادية والسياسية، كنت معنا من الدوحة، نشكرك جزيلا الشكر.